سلام حبوباتي، كي راكم؟ نتمنى كما راكم بخير وكل واحد راه يشاهد في هذا الفيديو راهو بخير. حبوباتي، اليوم جيتكم مع موديل جديد تاع كراكو. Bon، هذا الكراكو خدمته بالقماش تاع بروكار الجوزا. Voilà، القماش هذا حبوباتي ماهوش نفس القماش اللي خدمت به القفطان اللي راهو في الفيديو السابق. هذا قماش واحد اخر mais غالي شويه، ال qualité تاعو ما نحكيش، تحفة علامه، mais في ال prix راهو غالي. المتر تاعو 580 الف، mais في اللبسه تاعو تحفة تحفة تحفه، ونقدر نخدم به القياسات كامل. هذا العرض تاعو راهو متر و60، ماهوش متر و40 كيما الاخر. La veste هذه الرسمة نتاعها جديده، خدمت la veste هذه كيما راكم تشوفوا، ال perlage حار، كل شيء حار، الطرز كيما المعتاد، كيما راني مولفه نحطو. وخدمت ثاني موديل واحد اخر، كي جات مولاتهم ولبستهم ما نحكي لكمش البنات شحال القماش هذا روعه روعه روعه. يعني ماشي خسارة فيه الغلا نتاعو، ما هوش خسارة فيه، يعني vraiment ماهوش خساره. ما نقدرش نحكي لكم يعني مدى الروعة نتاعو. اني شريت منه باش نخدم منه une robe العروسه. دوك نزيد كي نخدمها نزيد نحط لكم الموديل جديد، يعني راهو خير من هذا، bien sûr حيكون خير من هذا presque تاع عروسه. Mais الثاني، هذا هو الموديل الثاني نتاع la veste. هذه الرسمة ماهيش كيما الرسمة الاولى تاع ال noir، هذه الرسمة زي خلاف، خدمتها كيما المراة كيما بنتها. هو صح يطلع يعني شوية غالي، بصح ماهوش خسارة فيه القماش، يعني vraiment ماشي خساره. البنات، راني خليت لكم السعر والالوان في اخر الفيديو. اي استفسار خلوا لي في التعليقات، راح ن répondi عليكم، ولا تواصلوا معايا في الرقم الهاتف ولا الفايبر ولا الواتساب، ونخليكم في امان الله. بالنسبة للالوان، هادم هما les couleurs كامل اللي راه في البروكار هذا.